قرب قلمك، اكتب وصفة الراحة العجيبة. قال صلى الله عليه وسلم: إذا رأى أحدكم من فضل عليه في مال أو خلق فلينظر إلى من هو أدنى منه، فذلك حري ألا يزدري نعمة الله عليه. رواه مسلم. أيها المبارك، لا تفتح عينك فيما عند الناس فتحتقر ما عندك. انظر لما عندك وقارنه بمن هو دونك. إن كانت لديك سيارة قديمة تزور الصناعية في الشهر مرات لا تحزن إن خانتك وتعطلت بك في طريق عام، لكن انظر لمن يؤشر على الشارع بجانبك لا يملك سيارة، تراه وعائلته يقفون يستجدون الناس ليحملونه. هذا قانون الراحة الذي ذكره الله: ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا. انظر للدنيا بعين الجمال لا بعين الكمال. عين الجمال ترى مواضع الحسن في الحياة ولو كانت قليلة فتكبرها فتسعد في الحياة. عين الكمال ترى الدنيا بعين المثالية فتصغر مواضع الحسن وتضخم مواطن النقص فتشقى وتشقي غيرها. لا تحزن، كفكف دمعك، لست في الحياة متألما لوحدك. اسمع لنبيك صلى الله عليه وسلم يقول لأبي بكر: يا أبا بكر، لا تحزن، ما ظنك باثنين الله ثالثهما. يا أبا بكر، إن الله معنا. أجمل رسالة من النبي صلى الله عليه وسلم لكل صاحب هم وبلاء: انتبه، الله معك، كفكف دمعك، الله يراك، الله معك في دينك، في وحدتك، في مرضك، وإن تركك الناس فالله معك.